مرحبا، نحييكم من المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجالية بأبها. تعرفوا على إنجازاتنا خلال النصف الأول من عام 1436 للهجرة. 1042 محاضرة وكلمة في أكثر من 200 مسجد وجامع، 7800 درس علمي للعامة وللمسلمين الجدد، 42 ألف هدية منوعة تم توزيعها على المجتمع وعلى الجنود المرابطين على الحد الجنوبي، 190 ملتقى دعويا لأفراد الأسرة، 240 برنامجا للشباب والفتيات، 1440 جولة دعوية على الشركات والمؤسسات والأماكن العامة وإقامة المصليات المتنقلة، 270 ساعة تدريبية قدمت لموظفي المكتب وللمتطوعين والدعاة، 170 ساعة علمية و75 ساعة تدريبية هي مجموع الساعات التي حصلت عليها المتدربة في برنامج تأهيل الداعيات. 60 طالبا وطالبة استفادوا من البرنامج العلمي تأصيل، والذي يستمر ل4 فصول دراسية. 221 مسلما جديدا. المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجالية بأبها، أكثر من 27 عاما من العطاء. يستمر هذا العطاء بتوفيق الله ثم بالمزيد من عطائكم ودعمكم.